رحلة صيد زياط الفتاي وهبادة ابو هارية لعصافير تويتر. النظام حلو مفيش كلام، والتخصص مطلوب كمان حتى في ترديد الشائعات ونشر الاكاذيب وتداول المعلومات المغلوطة على السوشيال ميديا. وده شعار الاتنين اللي اشهر من النار على العالم اليومين دول، اخونا زياط الفتاي واخينا هبادة ابو هارية. وبعد مجهود كبير في الكذب والغش والخداع اليومين اللي فاتوا، قرر الفتاي وابو هارية نقل نشاطهم لموقع التدوينات القصيرة تويتر، وهو يسلوا وقتهم هناك ويصطادوا عصافير زي ما يحبوا. بالنسبة لاخونا زياط الفتاي فده قرر زيادة حروف التويتات الى ما لا نهاية، خلى فتيه بدون توقف. يعني تلاقيه مثلا داخل في السياسة الخارجية للدولة يقيم وينتقد ويبني كسور علاقات ويهدم تفاعلات مع دول تانية ويشتم شعب البلد دي ويحب في اهل دول تانية. الحكاية بقى مع الاستاذ زياط بتمشي بالشبه، يعني لا في ثقافة ولا دراية ولا قراءة معمقة للمشهد ولا أبعاد استراتيجية ولا نطاق إقليمي ولا مصالح عليا ولا يحزنون حتى. المهم الريتويت والفولورز بتوعه يرزعوا قلوب حمراء على تويتاته. اما اخونا هبادة ابو هارية فكل تركيزه بيكون على الحسابات المضروبة، وتقريبا قرار ادارة تويتر الاخير بحذف الحسابات الوهمية ضيع شقى عمره. لكن الصراحة الراجل ما استسلمش وشغال شغل من نار. ايش حساب باسم مش هتمشونا على مزاجكم، وحساب تاني باسم ثورة حتى النصر في مدينة نصر، وبأقصى سرعة بيملى الحسابات دي بكل ما لذ وطاب من التويتات السبايس الحراقة اللي بتعمل اعلى ريتويت في ثواني معدودة. وبكده نقدر نقول ان رحلة هبادة ابو هارية وزياط الفتاي لصيد عصافير تويتر انتهت بسلام.